دي كطريقة سريعة سويتش بين البروفايلات وبعضها. طيب تعالى نكمل المنيو اللي فوق. هتلاقي في عندك بعد كده الشنطة دي فري سوشيال تول. لو انت تكيت عليها هيفتح لك الفري سوشيال تول، ودي الادوات اللي احنا فتحناها من البراوزر منيو من هنا. فري سوشيال تول ده يعني اختصار ليها يعني. في عندك بعد كده سوشيال تيمب ميل. ده عبارة عن تيمب ميل كامل تقدر من خلاله تجنريت اي ايميل وتستخدمه بشكل مباشر. يعني انت لو اتكيت هنا نيو ايميل هيبدأ يعمل لك هنا جنريت ايميل. الايميل ده فعليا تقدر تستخدمه، تعمل له كوبي وتستخدمه في اي موقع انت عايزه، سوشيال ميديا او غيره. ولو جالك عليه او تو بي او كود تفعيل او اي رسالة اقدر اقول له هنا تشيك ميل انبوكس. لو في اي رسالة راحت له هتظهر لك هنا بشكل مباشر. فده يعتبر انجن تيم ميل كامل متكامل تقدر تستخدمه بشكل مباشر، ودي من المميزات القوية جدا في السوشيال براوزر. بعد كده في عندك زرار الصوت ده. ده بقدر من خلاله اكتم الصوت على مستوى